السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تخيل معي هذا المشهد. خبر عاجل يخرج للتو في شهر أبريل من عام 2026. إعلان علمي موثق نشر في مجلة Nature Microbiology، إحدى أقوى المجلات في العالم. فريق بحثي يعلن بعد سنوات من المتابعة الدقيقة لا يوجد أي أثر لفيروس HIV في جسم المريض رغم إيقاف العلاج. هذه ليست حالة أولى ولا الثانية، بل حلقة جديدة تضاف إلى سلسلة نادرة جداً بدأت قبل أكثر من عقد، من برلين إلى لندن والآن أوسلو. نفس النتيجة تتكرر، ونفس السؤال يفرض نفسه: هل بدأ هذا الفيروس يفقد سيطرته أخيراً؟ تعود القصة إلى رجل نرويجي عاش مع فيروس HIV منذ عام 2006، حياة تعتمد على العلاج المستمر للسيطرة على الفيروس. لكن في عام 2017 يتغير كل شيء. تشخيص بمرض دم خطير قد يتحول إلى سرطان قاتل. هنا يصبح الهدف ليس الفيروس، بل إنقاذ الحياة. الحل الوحيد المطروح: زراعة خلايا جذعية. هذه العملية ليست بسيطة، بل من أعقد الإجراءات في الطب الحديث. أنت لا تستبدل عضواً، بل تعيد بناء جهاز مناعي كامل من الصفر. وقبل أن نفهم ما حدث، يجب أن نفهم أساس القصة: الخلايا الجذعية. الخلايا الجذعية هي الخلايا الأم، بداية تكوين الإنسان من أول خلية في الجنين. منها تتشكل كل أنسجة الجسم. هناك خلايا جذعية جنينية قادرة على تكوين كل الأعضاء، وهناك خلايا من الحبل السري، وهناك خلايا تبقى معنا بعد الولادة في أعضاء مختلفة. من أهمها خلايا نخاع العظم، وهي التي تنتج الدم والمناعة، خط الدفاع الأساسي للجسم. والعلم اليوم يكتشف وجود خلايا جذعية في الأمعاء والكبد والجلد وحتى الدماغ، ويعمل على استخدامها لإصلاح الأنسجة التالفة. في هذه الحالة تحديداً، الحديث عن نوع معروف ومستخدم منذ سنوات: خلايا نخاع العظم. الأطباء يبدأون رحلة البحث عن متبرع مناسب، لكن دون جدوى. الوقت يمر، والحالة تتطلب قراراً سريعاً. في النهاية يتم اختيار شقيقه، ثم تأتي اللحظة التي تغير كل شيء. نتيجة تحليل روتيني تكشف أن الشقيق يحمل طفرة في مستقبل CCR5 receptor، وهو باب موجود على سطح بعض خلايا المناعة. في هذا المكان تحديداً تتحول العملية من علاج للسرطان إلى تجربة قد تغير فهم فيروس HIV. تخيل جسمك كمدينة ضخمة فيها نظام ملاحة يوجه خلايا المناعة إلى مكان الخطر. هذا النظام يعتمد على CCR5، لكن فيروس HIV لم يهاجم مباشرة، بل اخترق هذا النظام واستخدمه كبوابة دخول. كأن العدو لم يكسر الباب، بل استخدم المفتاح الأصلي. لكن مع هذه الطفرة، المفتاح لا يعمل، الطريق يختفي، البوابة تغلق. تبدأ العملية في عام 2020. المرحلة الأولى: علاج قوي لتقليل الخلايا المريضة، السرطان، وبعض الخلايا التي قد تحمل الفيروس. المرحلة الثانية: حقن الخلايا الجذعية من المتبرع عبر الوريد، وكأنها عملية نقل دم. المرحلة الثالثة: إعادة البناء. الخلايا تستقر في نخاع العظم، وتبدأ تدريجياً في إنتاج جهاز مناعي جديد بالكامل. لكن هذه المرة جهاز لا يملك البوابة التي يستخدمها الفيروس. تمر الأيام، ثم الشهور، ثم السنوات. بعد عامين كاملين يتخذ الأطباء قراراً جريئاً: إيقاف العلاج. تبدأ المراقبة الدقيقة: فحوصات متكررة، تحليل الدم، الأنسجة، نخاع العظم، ولا شيء، لا أثر للفيروس. لكن العلم لا يستخدم كلمة شفاء بسهولة. الوصف الأدق: هدأة طويلة الأمد قوية جداً بدون علاج. وإذا وصلت إلى هذه النقطة، لا تنسى دعم هذا النوع من المحتوى العلمي. اضغط إعجاب واشترك في القناة وفعل الجرس وشارك رأيك في التعليقات، لأن مثل هذه القصص تستحق أن تصل لأكبر عدد ممكن. ومع ذلك، هذه النتيجة ليست وحدها. منذ عام 2008
عندما تم الإعلان عن حالة في برلين، أول إنسان اختفى لديه الفيروس بعد زراعة مشابهة، ثم جاءت حالة في لندن في عام 2019، ثم حالات أخرى في دوسلدورف ونيويورك وجنيف وسيتي أوف هوب والآن أوسلو. مرة واحدة قد تكون صدفة، مرتان احتمال، لكن سلسلة كاملة هذا نمط علمي. ومع ذلك يبقى السؤال الأصعب: هل يمكن للفيروس أن يجد طريقاً آخر؟ نظرياً نعم، لأن HIV يمكنه أحياناً استخدام مستقبل آخر مثل CXCR14 receptor، لكن في الواقع معظم السلالات تعتمد على CCR5، والتحول ليس سهلاً، والبيئة الجديدة داخل الجسم لا تساعده على الانتشار. كأنك لم تغلق باباً فقط، بل أعدت رسم خريطة المدينة بالكامل. هذه العملية رغم نجاحها ليست حلاً عاماً، هي معقدة وتستخدم أساساً لعلاج السرطان، وقد تحمل مخاطر حقيقية، لكنها كشفت نقطة ضعف واضحة في الفيروس، وهنا يبدأ الأمل الحقيقي. العلماء اليوم يحاولون تقليد هذه الفكرة دون الحاجة إلى زراعة كاملة، عبر تعديل الجينات باستخدام كريسبر أو استخدام أدوية مثل مارافيروك لإغلاق نفس البوابة. حتى مسألة الأمان تبدو مشجعة، فبعض الناس يولدون أصلاً بدون CCR5 ويعيشون حياة طبيعية. صحيح أن هناك تأثيراً محتملاً على بعض العدوى مثل ويست نايل فيروس، لكنه في الغالب محدود ونادر. وكل هذه التفاصيل ليست مجرد رواية، بل مبنية على أبحاث منشورة، ويمكنك الرجوع إلى المصادر الكاملة أسفل الحلقة. والآن السؤال لك: إذا كنا قد فهمنا خريطة دخول الفيروس، فهل نحن قريبون من إغلاقها نهائياً؟ اكتب رأيك في التعليقات، وربما ما نراه الآن ليس مجرد خبر جديد، بل دليل يتكرر مرة بعد مرة أن هذا الفيروس يمكن هزيمته. إذا وجدت في هذه الحلقة ما يضيف لك فعلاً، فاشترك في القناة، لأن القادم سيكون أعمق وأكثر إثارة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.